مرحبا. بالإضافة لأحرف الأبجدية الكردية اللاتينية اللي عرفناها في الفيديو السابق، في حرف له حالة خاصة وما بيتصنف من ضمن الأبجدية الكردية، وهو حرف ثنائي الصوت، بيكتب على شكل حرفين جنب بعض وبيطالع صوتين في نفس الوقت، لذلك له هالحالة الخاصة. هو حرف خ اللي بيكتب على شكل X وجنبه W أو خ و و باللغة الكردية. نعطي عليه بعض الأمثلة ليتوضح لفظه بشكل أفضل. إذا عم تلاحظوا عم ندمج الخاء بالوا مباشرة، بيصير خدا، خوزي، خوه، خوشك، خوي، خوالي، خوارن، خواس، خوين.